كيكة الحليب والكراميل اللي كنا تجربوها راكم رايحين ديروا بها حالة في هذا رمضان. الوصفة اقتصادية، مقاديرها في كل دار، مشربة وما تستشبعش، لازم عليكم تجربوها. نقولوا بسم الله. نكون طلعت 5 بيض على اعلى سرعه، من بعد زدت لهم 5 مغارف كبار تاع السكر بدفعات حتى تحصلت على هذا القوام. زدت 5 صفار بيض ومغرفه كبيره تاع لافاني، وزدت خلطت بالباتور. شوفوا القوام يعني اللي تحصلوا عليه. هنا رايحه نزيد 5 مغارف كبار تاع الزيت. كنت استعملت زيت فلوريال تاع تورنوسول الغيش بالاوميغا 6، راهو اون بروموسيون ولا ب 70000، وتاع 4 لترات راهو ب 145000. غير بروفيتيو. الزيت دخلوه غير بشويه، هو حيخلي لي الجينوا تاعي ماشي ناشفه وتكون مشربه. من بعد زدت 5 مغارف كبار تاع الفرينه اللي كنت مخلتها مع نصف كيس خميره كيميائيه، حطيتهم في صينيه ودخلتهم على درجه حراره 180 حتى يديو لي هذا اللون الذهبي. نروحوا للكراميل. كنت درت كاس تاع السكر على نار قليله ونعسو مره على مره، نحرك حتى يولي كراميل ويذوب كامل السكر. زدت مغرفه كبيره تاع الزبده، بقيت نحرك، وزدت هنا كاس تاع الحليب لازم يكون يغلي. حركوا حتى يذوب كامل الكراميل، وزيدوا هنا مغرفه صغيره تاع نشا اللي يذوبوها في 2 مغارف تاع الحليب، وخليوه حتى يغلي مليح وخليوه يبرد. الكريمه بزاف سهله. درت كاس على شونتي مع كاس غربوع تاع الحليب البارد، طلعتهم على اعلى سرعه، وتقدروا تزيدوا ايضا كريم كراميل لنكهه الكراميل. بالنسبه يعني هذيك الكيكه لازم تشربوها مليح. درت لها كاس ونص تاع الحليب. من بعد الكريمه الكراميل زينوها، قدموها بصحتكم.